صديقاتي، شلونكم واخباركم؟ ان شاء الله الكل يكون بخير وصحة وعافية يا ربي. طبعا بنات، اني بالمقدمة اقول لكم صار لي كم يوم قاطعة التصوير مالتي بسبب اهالي فلسطين والحرب اللي في فلسطين. اللهم يبعد عنهم كل شر وكل سوء وينصرهم على اعدائهم بحق الحبيب محمد. كلش كلش متأذية بسبب اهالي فلسطين. احنا ما نقدر غير الدعاء، ندعي لهم، فندعي لهم ليل ونهار والله العظيم، والحمد لله والله ينصرهم. هسه اجيت وياكم هنا بهذا السمك الشانق. منو يحب هذا النوعية من السمك؟ طبعا اني جبته، حبيت اجربه. اني يعني ماكليه قبل، بس هاي المرة صار لي فترة كلش طويلة ما ماكلي. هسه راح انظفه وياكم، انظف بطنه وارجع لكم حتى لا اطول عليكم الفيديو. ابقوا وياي حتى تشوفون غدانا لليوم. غسلته غسل كل زين، خليته يلمع لمع، بس الشانق تصير شوية ريحته قوية. اني شنو اسوي؟ ورا ما اغسله وانظفه كل زين، اخليه بالمي واعصر عليه شوية ليمون واذبها هي والقشر وياه، واتركها بين ما اطبخ التمن او احضر اموري. اجي عادي اشيله من المي واتبله واغليه، العفو، اقلي فقط مع الليمون نذبها عليه. وهذا النص الثاني. الليمون ما يخلي زفرة بأي شي. بنات، بعد ما خلينا السمك بالمي والليمون، هنا جيت حمست المعجون كل زين للتمن او للرز. فالتمن الاحمر هواية ناس تضيف له اضافات وما اعرف شنو، اني الصراحة ما نحب غير المعجون نخليه عليه، ما اضيف لا بصل ولا فلفل ولا اي شي. بعد ما حمس عندي المعجون حمسة زينة، اجيب المي اضيفه عليه. طبعا وبعد كل عائلة الها قياساتها بالطبخ مالتها، اني هذا كلش كافي علي وعلى عائلتي. فبعد جدرنا شقد عنوني و cute. واللي وصل لهنا ويانا يا اصدقائي لا ينساني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. ان شاء الله نستاهل من عندكم ال like. باعوا بعد ما غلى المي عندي مالته ضفته. جينا للسمك مالتنا اللي غسلناه غسل كل زين. طبعا هذا ملح، خليت عليه بهارات السمك، راح اتبل بيه الدجاج، يا الدجاج اتبل بيه السمك. وهنا عندي طحين وعليه ملح وخليت عليه كركم. طبعا هيجي لان اني اليوم اريد اسويه crispy، وراح املح هذا ملح كل زين، والملح حسب الرغبة، شلون تحبون، ملح هواية قليل بكيفكم. هنا مرحلة القلي، طبعا خليت زيت شوية غزير حتى تستوي عندي كل زين السمكة. خليه يحترق، اريده حرق حرق، يحترق الزيت يصير كلش حامي عالمود. هسه نجيب السمكة هنايا بهذا الخليط اللي سويناه مال الطحين. السمكة راح يطلع طعمها يجنن وكريسبي، يخبل يخبل. هسه انتظر الدهن الى ان شوية يحترق عندي، ابدي اقلب. ها بدينا القلي. الزلاطة مالتنا اللهانة وجزر وليمون وطماطة. هنا الجزر اني ابرشه برش. اصدقائي هذا السمك اللي سويته وياكم، وهذا غدانا لليوم. هنا كملنا الغدا مالتنا، ومجرد مشاركة تحفيزية وياكم. هنا اقول لكم لا تنسوني بال like والاشتراك وتفعيل زر الجرس. دمتم في رعاية الله وحفظه، في امان الله.